سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جيتكم ب la deuxième recette تاع الكاطو تاع العيد. الكاطو هذا بزاف ساهل، بنين، يجي يقرمش ويجي مخدوم غير بالزيت. نبداو بالمكونات وطريقه التحضير. اول حاجة عندي 215 غرام سكر glace، كاس تاع نشا اللي حوالي 100 غرام، انا بهذا الكاس اللي كيلت به سكر glace، مع 250 مليلتر زيت وكيس خميره كيميائية. نخلط الزيت والنشا والسكر glace مع بعض ونزيد لهم قرصة تاع ملح وثلاث حبات تاع بيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. نخلطهم هكا مليح حتى لوين ينسجموا لي المكونات ويولي لي خليط هكا متجانس. من بعدها نزيد مغرف صغيرة تاع لاتاي la vanille زوج مغارف صغار تاع لاتاي zeste تاع الليم. ماذا بيكم كثروا شوية zeste تاع الليم باش تجي بنينه. نزيد لها la levure chimique. من بعد نبدا نخلط بال batteur. من بعد نبدا نزيد في الفارينه اللي تكون مغربله اكيد، نبدا نزيد فيها تدريجيا ونلم فيها بلا ما نعجنها حتى لو نتحصل على عجينه تكون طرية وما تلاصقش. ما تخافوا زعما تقولوا تطلق الزيت ولا لا، لا بزاف غادي تجيكم شابه. المهم غطوها وخلوها بجهة. وجدوا من جهة اخرى ديروا un bol، حطوا فيه شوية تاع noix de coco، ماذا بكم يكون شوية خشين تاع رقيق، وشوية تاع كاوكاو يكون محمص ومرحي. المهم نبداو نوزنو في الكاطو تاعنا. ديروهم des boules تاع 20 غرام، صح تبان لكم صغيرة بصح غادي كي طيب تبدا تكبر تولي كبيرة. المهم اوزنوهم 20 غرام، حطوهم في ذاك noix de coco ورمدوهم هكا، دوروهم هكا وردوهم، حطوهم في ال plat اللي كنتو دايرين له من قبل papier cuisson، كوروهم غير مسقم برك. ثاني زيدوا ديروا la quantité زوجه بالكاوكاو. انا كشغل درت الكاوكاو وال noix de coco parce que في دارنا ما ياكلوش كاع noix de coco، تسمى نص la quantité درتها بالكاوكاو والنص الاخر درتها بال noix de coco. من بعد بداو تثقبوا فيهم هكا بكاش حاجة تكون الدائرة تاعها شوية كبيرة، هيك شغل تقدروا تثقبوها بصبعكم بصح شغل بتخرج لكم على حبه يعني. من بعدها دخلوها طيب، كي تلحق نص طياب عاودوا خرجوها وزيدوا ثقبوها une deuxième fois وردوها طيب من التحت. من بعدها شعلوا لها من الفوق تتحمر وخرجوها. هذا ما كان. كي يبردوا نجو نعمروا هذوك الثقابي اللي دخليناهم. انا عمرتهم بالشوكولا تاع ال glaçage وعمرتهم ب la confiture تاع fruits هذيك تاع la framboise. يعني كل وحده تعمرها باش تبغي، تقدروا تعمروها ب chocolat à tartiner، تقدروا تعمروها بال confiture normale، تاع باش يكون هي المخيره كاع. هنا غادي نقسم لكم حبه تشوفوها كيفاش جات. المهم يجي الكاطو بزاف بنين يقرمش. غادي دوك نخلي لكم تسمعوا صوت القرمشه تاعو.